انا جايه عشان اعمل توكيل للرئيس السيسي، انا بفوضه ان هو ينزل عننا في الانتخابات. الله يبارك له ويزود لنا احنا ارامل ويزود لنا معاشاتنا. الله يبارك له، والله ينجيه من كل ضيقه. بنحبك يا ريس، عملت لنا حاجات كتير قوي، ربنا يكرمك ويخليك يا رب. بنحبوك يا ريس، ربنا يحميك ويرضيك ويديك الوسع كله يا رب، ويسترها معاك ويخليك لبلدك يا رب.